معشوق جماهير الاهلي وحبيب جماهير الاهلي الكابتن الكبير محمود الخطيب رئيس النادي الاهلي طلع النهارده ببيان قوي جدا ردا على الهلال اللي كانت مقدمه اصلا للاتحاد الافريقي بيان بان هم عايزين يلعبوا ماتش العوده في ارض محايده. فطلع النهارده الكابتن محمود الخطيب ببيان جامد وصادم وفي كل عزه وكل فخر بالنادي الاهلي. الاول كده اعزائي المشاهدين اتمنى من حضراتكم ان انتوا بس تعملوا لايك وتعملوا شير، واللي مش متابع يتابع عشان لسه مبتدئ ولسه في المحتوى جديد ومحتاج كل الدعم من حضراتكم عشان اقدر اكمل. كابتن محمود الخطيب النهارده طلع ببيان يعني صدم جماهير الهلال السوداني والسودان كلها بمعنى اصح. طلع وقال: اهلا بكل السودانيين واهلا بالهلال السوداني على ارض مصر، الاهلي هيستقبلكم احسن استقبال وهيكرمكم افضل كرم، وده من شيم المصريين قبل اي حاجه طبعا، لان احنا كمصريين والنادي الاهلي قدمنا الشكوى اللي حصلت للاتحاد الافريقي كحفظ من حقوق بس للنادي الاهلي، لكن احنا بلدين شقيقين واهلا بيكم في مصر. مفيش اجمل من كده ومفيش احلى من كده من الكابتن محمود الخطيب يرد بيها على كل اللي حصل من الهلال السوداني في السودان. الهلال السوداني اكيد عارف طبعا انه غلط كتير قوي في لعيبه الاهلي وكمان الجهاز الفني بتاع الاهلي واللي حصل والاحداث اللي حصلت كلها في ماتش السودان ده والهلال السوداني مع الاهلي. عشان كده جماهير الهلال السوداني والهلال السوداني كان عايز يلعب في ارض محايده انه خايف يترد فيه نفس اللي حصل، بس الكابتن محمود الخطيب طلع قال لهم احنا مش هنعمل زيكم، احنا مش معنى اصح احنا مش واطيين زيكم، لان بصراحه اللي حصل ده وطيانه. معلش يعني لكل الناس السودانيين اللي ممكن تشوف الفيديو ده، بس اللي حصل ده وطيانه منكم. احنا في الاول وفي الاخر كنا بلد واحده، مصر والسودان كانت بلد واحده، كانت دوله واحده اسمها مصر والسودان ايام الملك فاروق. دلوقتي بقت مصر والسودان خلاص كل واحده دوله، كنا بلد واحده يعني، كنا ولاد شعب واحد. يحصل فينا احنا الاثنين كده وانتوا تعملوا فينا كده. احنا كمصريين ان انتوا عارفين ان احنا مننا ان احنا اهل الكرم، عارفين مننا ان احنا عمرنا ما هنأذي حد ايا كان هيجي عندنا او مغترب، وفي سودانيين مغتربين كتير قوي في مصر ومقيمين، بس احنا عارفين ان انتوا عارفين ان احنا ولاد اصول ومتربيين وعارفين يعني ايه اكرام الضيف، وعمركم ما هتيجوا انتوا او جماهيركم وممكن اي حد يضايق فيكم او يتعرض ليكم باي موقف شبه المواقف اللي انتوا عملتوها معانا في السودان. في حاجه تانية بقى، المستشار مرتضى منصور رئيس نادي الزمالك النهارده طبعا كانت بعثه الزمالك لرادس في تونس ان شاء الله عشان يقابلوا الترجي يوم السبت. فطبعا كان في شويه من البعثه اللي هم اعلاميين قناه الزمالك كلهم ما عدا الكابتن خالد الغدور، الحمد لله فضل في القناه عشان القناه تفضل شغاله. رئيس الزمالك المستشار مرتضى منصور طلع النهارده وبيقول ان شاء الله الزمالك هياخد الترجي رايح جاي، وهياخد كمان شباب بلوزداد هناك في الجزائر، وهنصعد اول المجموعه. انا عايز اقول لك يا سياده المستشار احنا اتمنى لك كل التوفيق طبعا، بس بلاش المعنويات العاليه دي، احنا اتمنى منك ان انت تصعد تاني المجموعه يبقى كده تمام قوي زي الفل، خاصه ان جماهيرك ولاعيبتك خايفين قوي بالذات من الترجي، بيقولوا ان الترجي كعبه عالي عليكم. فانا بتمنى طبعا ان انتوا ان شاء الله تحققوا الفوز هناك، يعني تبقى انتصار كبير قوي لو فعلا انتوا حققتوا الفوز على الترجي هناك، هتبقى حاجه كبيره قوي وهتكسبوا 3 بونت غاليين جدا هيحطوكم في وضع كويس قوي في الجدول بدل ما انتوا في الوضع الاخير دلوقتي. يعني اتمنى طبعا من الزمالك ان شاء الله الفوز، واتمنى لكم كل الدعم، انا كاهلاوي بدعمكم ان شاء الله وهفضل ادعمكم لحد ان شاء الله ما ربنا يكرمكم وتطلعوا من دور المجموعات. ودي كانت كل الاحداث. اتمنى من حضراتكم بقى ان انتوا دلوقتي تعملوا لايك تعملوا شير وتشتركوا او تتابعوا معايا. سلام عليكم.